الدعاء يوم السبت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. اللهم أنت الواحد بلا شريك والملك بلا لا تملك. لا تصد في حكمك ولا تنازع في ملكك. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وأن توزعني من شكر نعمائك ما تبلغ في بقاية رضاك. وأن تؤين على طاعتك ولزوم عبادتك واستحقاق مثوبتك بلطف عنايتك. وترحمني بسد عن مآسي كما أحييتني وتوفقني لما ينفعني ما أبقيتني. وأن تشرح بكتابك صدري وتود بتلاوتي وزري. وتمنعني السلامة في ديني ونفسي ولا توحش بي أهل أنسي. وتتم إحسانك فيما بقي من عمري كما أحسنت فيما مضى منه يا أرحم الراحمين.